أعزائنا المتابعين، مرحبا بكم. سنتطرق في هذه الفقرة لموضوع اختيار المسارات الدراسية والتكوينية واتخاذ القرار في التوجيه لما بعد السنة الثالثة ثانوي إعدادي، بالإضافة للجذور المشتركة الأدبية والعلمية والتكنولوجيا والجذور المشتركة المهنية وأيضا المسالك الدولية والتكوين المهني. توجد إمكانات أخرى للتوجيه، ويتعلق الأمر بالتخصصات الرياضية، التخصصات العسكرية أو المدارس العسكرية، ثم ثانوية التميز بابن قرير. بالنسبة للتخصصات الرياضية كاين تخصص رياضة وتربية بدنية وتخصص رياضة ودراسة. نبدأ بتخصص رياضة وتربية بدنية. بالنسبة للتلاميذ ديال السنة الثالثة ثانوي إعدادي يمكن لهم يتوجهوا للجدول المشترك للأدب والعلوم الإنسانية تخصص رياضة وتربية بدنية، أو الجدول المشترك للعلمي تخصص رياضة وتربية بدنية. للإشارة ما يمكنش نترشحوا لهذا التخصص إلا بعد صدور مذكرة وزارية. فيما يخص شروط الترشيح لتخصص رياضة وتربية بدنية: القدرة على مزاولة الأنشطة الرياضية، ثم الحصول على معدل لا يقل عن 12 على 20 في مادة التربية البدنية برسم الأسدس الأول من السنة الدراسية. فيما يخص كيفية الانتقاء كتجرى في مرحلتين: انتقاء أولي بناء على نتائج التربية البدنية، ثم اختبار في التربية البدنية بالثانوية التأهيلية المستقبلة. بالنسبة للتلاميذ اللي ترشحوا تخصص رياضة وتربية بدنية نبداو بالجدول المشترك للأدب والعلوم الإنسانية. ملي كينجحوا كيمشيو للأولى آداب وعلوم إنسانية تخصص رياضة وتربية بدنية، ومن بعد كينجحوا كيمشيو للسنة الثانية بكالوريا مسلك العلوم الإنسانية تخصص رياضة وتربية بدنية، يقدروا يتوجهوا للتكوين المهني بطبيعة الحال في مستويات التخصص والتأهيل. بالنسبة لتلاميذ الجدول المشترك تخصص رياضة وتربية بدنية، من بعد النجاح في الجدول المشترك غيولجوا السنة أولى بكالوريا علوم تجريبية تخصص رياضة وتربية بدنية، ثم في السنة الثانية أمامهم اختيار واحد هو مسلك علوم الحياة والأرض تخصص رياضة وتربية بدنية، كما أنهم يقدروا يمشيوا للتكوين المهني انطلاقا من الجدول المشترك العلمي في مستويي التخصص والتأهيل. لولوج الجذور المشتركة تخصص رياضة وتربية بدنية لا بد من تعبئة بطاقة ترشيح خاصة واللي فيها إطار خاص بالتلميذ فين كيملأ المعلومات الشخصية ديالو وكيختار الجدول المشترك اللي بغى يترشح ليه، علمي أو آداب وعلوم إنسانية. في الأسفل كان واحد الإطار خاص بولي أمر التلميذ فيه كيدير المعلومات الشخصية ديالو وكيلتزم بأنه سمح لولدو بهذا الاختيار اللي بغى يترشح ليه، بالإضافة إلى شهادة القدرة البدنية للتلميذ. بالنسبة للتخصص الرياضي الثاني وهو تخصص رياضة ودراسة، فالتلاميذ ديال السنة الثالثة ثانوي إعدادي يمكن لهم يترشحوا الجدول المشترك للأدب والعلوم الإنسانية تخصص رياضة ودراسة، أو الجدول المشترك العلمي تخصص رياضة ودراسة. نفس الشيء ما يمكنش لينا نترشحوا لهذا التخصص إلا من بعد ما كتصدر مذكرة وزارية. بالنسبة للشروط: القدرة على مزاولة الأنشطة الرياضية، يشترط الترشح لهذا المسلك التوفر على مواهب ومؤهلات رياضية جيدة، وأيضا الحصول على معدل لا يقل على 12 على 20 في المستوى الدراسي السابق قبل الالتحاق بمسار الرياضة والدراسة. بخصوص كيفية الانتقاء: الانتقاء الأولي بناء على النتائج الدراسية، ثم اختبار في الرياضة بالثانوية التأهيلية المستقبلة. بالنسبة للتلاميذ اللي اختاروا تخصص رياضة ودراسة في الجدول المشترك للأدب والعلوم الإنسانية، من بعد النجاح غادي يولجوا السنة الأولى بكالوريا آداب وعلوم إنسانية، ثم
في السنة الثانية بكالوريا يمكن يولجوا مسلك الآداب أو مسلك العلوم الإنسانية، دائما تخصص رياضة ودراسة. ويمكن لهم يختاروا الأولى بكالوريا علوم اقتصادية تخصص رياضة ودراسة، وفي السنة الثانية يمكن لهم يتبعوا الدراسة في المسلك العلوم الاقتصادية ومسلك علوم التدبير المحاسباتي، دائما تخصص رياضة ودراسة. ويقدروا يختاروا مسلك أو التكوين المهني في مستوى التخصص أو التأهيل. وبالنسبة للتلاميذ اللي اختاروا الجيل المشترك العلمي تخصص رياضة ودراسة، من بعد النجاح غيولجوا السنة أولى بكالوريا علوم تجريبية تخصص رياضة ودراسة. في حالة النجاح هينتقلوا السنة الثانية مسلك علوم الحياة والأرض تخصص رياضة ودراسة. ويمكن لهم من بعد الجيل المشترك العلمي يختاروا الأولى بكالوريا علوم اقتصادية تخصص رياضة ودراسة، وبعد النجاح إلى السنة الثانية يمكن أن يختاروا مسلك العلوم الاقتصادية أو مسلك علوم التدبير المحاسباتي تخصص رياضة ودراسة. كما يمكنهم ولوج التكوين المهني في مستويي التخصص والتأهيل. ودابا نتكلموا على خيار آخر للتوجيه وهو الثانوية العسكرية. تلاميذ السنة الثالثة ثانوي إعدادي يمكن يترشحوا الثانوية العسكرية الملكية الأولى بالقنيطرة بالنسبة للذكور، أو الثانوية العسكرية الملكية الثانية بإفران وهي خاصة بالإناث. التلميذ اللي بغى يترشح للثانوية العسكرية لابد أن تتوفر فيه مجموعة من الشروط. أولا متابعة الدراسة بأحد مستويات التعليم الثانوي الإعدادي، أن يكون التلميذ من جنسية مغربية، الحصول على نتائج دراسية جيدة، العزوبة، وأن يتوفر على بنية سليمة. بالنسبة للوثائق في الترشيح، طلب خطي إلى السيد مدير الثانوية العسكرية الملكية، نسختان من عقود الازدياد باللغة العربية والفرنسية، شهادة مدرسية، بيان النقط والنتائج الأصلية لسنة الترشيح، شهادة عدم تكرار السنتين الماضيتين، شهادة طبية، كشف إشعاعي للصدر، نسخة من بطاقة التلقيح، شهادة إدارية لإثبات الأبوة، ظرفان بريديان من الحجم الصغير 12 في 18 يحملان طبعا بريديا وعنوان الأب أو الوصي، شهادة الإقامة، شهادة عمل الأب، نسخة مصادق عليها لبطاقة التعريف الوطنية للأب، نسخة مصادق عليها لشهادة المعاش بالنسبة للعسكريين المتقاعدين وأرامل العسكريين، ثم 8 صور فوتوغرافية، وظرف من الحجم المتوسط نموذج 20 في 25 يحمل طبعا بريديا. بالنسبة لتنظيم مباراة الولوج، أولا انتقاء أولي، في المرحلة الثانية فحص طبي، ثم امتحان كتابي في اللغة الفرنسية والعربية والرياضيات. بالنسبة لنظام الدراسة، الثانوية العسكرية الملكية تتوفر على داخلية. فيما يخص مدة الدراسة وتنظيمها وبرامج التعليم المتبعة ونظام التقويم وشهادة التخرج، فهي مقررة من طرف وزارة التربية الوطنية للسلك الثانوي الإعدادي والثانوي التأهيلي. بالنسبة لإرسال ملف الترشيح، يوجد عنوانين: عنوان إرسال الملفات الخاصة بالذكور إلى السيد مدير الثانوية العسكرية الملكية بالقنيطرة، وعنوان إرسال الملفات الخاصة بالإناث Monsieur le colonel major directeur du lycée militaire royal إفران. الإمكانية الثالثة المتاحة للتوجيه للسنة الثالثة ثانوي إعدادي هي ثانوية التميز ببن قرير، وغادي نتكلموا على كيفاش كتتم عملية الانتقاء. ولوج ثانوية التميز ببن قرير متاح لجميع تلاميذ السنة الثالثة ثانوي إعدادي ذكور وإناث من ذوي الإمكانات المعرفية العالية. يتم الاختيار الأول اعتمادا على النتائج الدراسية والتنوع السوسي اقتصادي للأسر، ثم يتم الاختيار النهائي بعد اجتياز روائز ومقابلات شفوية بالثانوية. فيما يخص كيفية الترشيح،
هذه العملية كتدوز عبر مجموعة من المراحل. أولا التسجيل بالموقع الإلكتروني للمؤسسة، وذلك بإحداث حساب خاص بالمترشح. ثانيا ملء استمارة الترشيح بإدخال المعلومات المطلوبة والمصادقة عليها بعد التأكد من صحتها. ثالثا طبع استمارة الترشيح التي تتضمن صفحتين، صفحة خاصة ببطاقة الترشيح وصفحة خاصة بالتزام الأب أو الولي، وخص تكون المصادقة عليهم بعد التوقيع من لدن السلطات المختصة. أخيرا ترسل الاستمارة عبر البريد إلى عنوان ثانوي التميز. بعد صدور نتائج نهائية سيدلي التلاميذ الذي تم قبولهم بوثائق إضافية لتكملة ملف التسجيل. للمزيد من المعلومات يمكن لكم تتبعوا الفيديوهات ديالنا في اليوتيوب أو تتابعوا الصفحة ديالنا في الفيسبوك Orientation pédagogique Direction provinciale de Taounate.